السلام عليكم la team، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو كما العادة فيما يخص سيارة رونو كليو 4 من ميكانيك وكهرباء وتغييرات وتحديثات وكذلك média nav. الفيديو تاع اليوم راح نخصو له la vanne EGR. عندنا موتور 1.5 dCi 85 chevaux، donc la vanne EGR هذه تجي في les moteurs diesel. Donc عندنا حنا في الكليو quatre عندنا 85 chevaux ولا 90 ولا حتى la 110 chevaux. Donc اللي عندنا حنا في les la 85 ولا 110 chevaux. Donc رايحين اليوم ندير لكم كيفاش نقو la vanne EGR هذه مع la durite تاع l'admission تاعها. Donc الانسان اللي يشوف باللي يحس باللي السيارة تاعو نقصت في la puissance، يعني perte de puissance، ويشوف باللي انها راهي ت consommer بزاف المازوت، ويشوفها باللي تانيك راهي عنده par exemple un témoin في الطابلو ولا message في ال tableau de bord injection à contrôler، ولا كي تخرج لي يروح يدير سكانير ويخرج له في سكانير باللي ودي la vanne EGR راهي مبوشيه ولا راهي مقريبيا. Donc هادو كاع الامور يخلونا باش نقوها. Donc الانسان اللي راه السيارة تاعو راهي لاباس بها، ما عنده حتى مشكل، ما عنده حتى témoin، ما عنده حتى problème في ال tirage، في ال puissance، في ال consommation ولا في ال fumée. Donc généralement كاع les moteurs مازوت دروك راهم ديزل، راهم تلقاهم يدخنوا في la première و deuxième vitesse ولا في ال marche arrière. Donc ال fumée هذيك غير تاع le pinch هذاك تاع l'accélération هذاك في غير 2 ولا 3 secondes. Donc هذا ماشي مشكل. اللي عنده fumée noire abondante permanente، يعني دائما يمشي هو يدخن له، donc هذيك ثاني كيروح ينقي la vanne EGR تاعه. هادو هما. Donc باش نقوا la vanne EGR c'est très simple. Donc راح نتمو على مرحلتين، الاولى راح نديرو le démontage تاعها، وثاني راح نديرو le nettoyage manuel. Donc les nettoyages كاين بزاف les méthodes جماعة، كاين la méthode professionnelle، كاين la méthode sans démontage، كاين la méthode avec démontage. Donc هادو نهضر عليهم au fur et à mesure في la vidéo باش ما نكثرش عليكم في l'introduction تاع la vidéo. على كل حال، donc pour le démontage c'est très simple جماعة. Donc كيما راكم تشوفوا، هذه هي la vanne EGR، voilà، وهذه هي la durite d'admission تاعها. Donc la vanne EGR هنايا راهي لاصقه avec 3 vis، 3 vis، 3 boulons 8. Donc عندنا هذا الاول وعندنا الزاوج راه جاي، donc راه جاي هنايا. استنوا نقدم لكم. Donc راه جاي هو وراه هذا، donc هو وراه خارج هنايا، وعندنا ال troisième ها راه وراه. Donc هذا هو ال troisième. Donc عندنا ثلاثة، donc شغل triangle. Donc هادو محكومة بها la vanne EGR، وعندنا la fiche تاعها هي الاولى اللي نبداو نحوها، هذه الاولى. ولا la durite d'admission، donc باش راهي محكومة، donc ما تبانش. كما راكم تشوفوا، هذا ال support تاع الموتور، هذا بيرفدو يهزو به الموتور عند الميكانيك وكذا ال mécanicien. Donc هذا راه محكوم هنايا. Donc ندير لكم مراية هنا باش تشوفوا مليح. Donc كما راكم تشوفوا لهنا فيها deux boulons، فيها زوج بولونات تاني huit كما راكم تشوفوا، واحد لتحت واحد الفوق. Donc في زوج نحوهم. Donc هو الفوقاني هو اللي راح حكم la durite تاع l'admission. Donc باش ناكسيدو ليها لازم نحو ال support هذا هكا باش نليبيروها ونليبيروها من l'orifice هذا وتانيك من l'orifice هذا. Voilà، هذه هي الخدمة جماعة، هذا واش رايحين نديرو اليوم. Donc نبداو ال démontage هنا. Donc soit نستعملو une clé 8 fourche à fourche ولا cliquet ب une douille تاع 8. Donc هذا سهل، هذا donc فيه l'espace باش نخدم، وهذا تانيك فيه l'espace باش نخدم. يبقى لنا هذا شوية فيه الضيق، donc شوية يغبن. Donc كاين اللي يبغي ينحي la durite هذه. Donc la durite هذه واش يدير؟ ينحي ال collier هذا ويحل ال boulon هذا هو 10، ويزيد ينحي ال collier هذا وينحيها باش يوسع عليه. Donc ولا يخدم كيما هكا شوية برك، هذا ال troisième برك هنايا فيه شوية ضيق. Donc mais ماشي حاجة donc اللي تخلينا باش نحوها، ماشي مشكل. Donc اول حاجة نديروها هي il faut démonter la fiche. Donc démonter la fiche، c'est pas la peine باش نحو ال cosse تاع la batterie. Donc ça n'a rien à voir، ما عنده حتى مشكل، parce que هذا problème هذا راح نخدمو خدمة ميكانيكية ماشي كهربائيه. Donc هذه la fiche كاملة بها بال partie هذه grise. Donc ندخل تورنوفيس منا باش ندخل ال crochet، voilà، ونحيها والاخرى على جهه، voilà. وما ننساش ثاني كي نعاود نركبها نعاود نبرونشيها، voilà. Donc هذه هي. Donc نبدا الخدمة. Donc نبدا بهذه الاول، بسم الله. Voilà، كيما هكا on a libéré la vanne EGR. دروك يا جماعة المشكل هنايا، donc ماشي مشكل، هو اللي عمره ما نقاها يلقاها لاصقه. Donc راهي تلقاها لاصقه، ما تقدرش تدورها بيدك. Donc واللي موالف ينقيها، donc c'est facile، يحركها شوية تخرج له، ماشي مشكل. Donc هنا يا جماعة واش نديرو؟ هنا نستعملو شوية la force، ال marteau و un morceau de bois. Donc نزعزعها شويه، donc ندورها هاكا وهاكا باش au moins نزعزعها من بلاصتها ونخرجها. Donc انا واش نحتاج؟ نحتاج un morceau de bois. Donc نضرب، donc ما نضربش في la partie plastique، نضرب في la partie métallique. Donc نضرب ضربات خفاف. Donc هكا باش ندورها. بدات الدور، voilà. Voilà، راني دورتها، نعاود نضرب à l'inverse. Donc نشوف التحتاني منا ونضرب، نحافظ على les composantes ولا la pièce. Donc الا كانت عندك tuyau خشين، bout de bois يكون طويل خير، voilà. و essaie ما تضربش directement فيها، sinon تكسرها. Donc نبدل la méthode. Donc راني جبت لوحة طويله، donc نسي نضرب بها باش من بعد شوية. Voilà. Donc نعاود الجهة الزوجة نضربها تاني باش تروح الجهة الزوجة. En même temps ندورها هي تخرج روحها. Voilà، ça y est، voilà، c'est bon. Voilà، نحيها غير بشوية. Voilà، هذه هي la vanne EGR، هذه هي la vanne EGR تاعي، راني ماشي بها presque 90,000 كيلومتر، 90,000 كيلومتر. Donc فيها الكحوليه بصح ما راهيش مسخه بزاف، ما راهيش encrassée كما راكم تشوفوا. فيها هذوك les résidus كما راكم تشوفوا. Donc هنايا ال soupape تاعها donc كحلة، c'est vrai، voilà، كما تشوفوا، بصح ماهيش encrassée بزاف بزاف بزاف. Donc راني ماشي بها 90,000 على كل حال. Voilà، هذه المرحلة الاولى. المرحلة الثانية نخلو على جهة دروك، نروحو la durite تاع la démission هذه en inox. Donc قلنا نحو هذا. Donc نحتاج clé 8. Donc bon، باش تشوفوا معايا اش راني نخدم هنايا، كما قلت لكم نحتاج نحي هذوك les deux boulons اللي راكم تشوفوا فيهم لتحت. Donc هنايا هو الاول. Donc تاني كيف كيف ندور دوره ولا زوج ونكمل الخدمة صبعي. Voilà، راني نجيبه بيه بال support تاعو. هذا هو. Voilà، هذا واش كاين. Voilà، نخليه على جهة ثاني هنايا. دروك هنايا فيما يخص la diode كيفاش نديطاشوها. Donc كما راكم تشوفوا راهي مليبيريا. Voilà، donc هنا واش عليا ندير un geste va-et-vient و même temps ندفع البرا باش تخرج لي. Voilà، هذه هي la durite، ونشوفوها منا كيفاش راهي دايرة. Donc راهي مسخه. Voilà، تشوفوا راهم فيها مسخه بزاف كاع. Donc اللي ينقي la vanne EGR وما ينقيش la durite هذه en inox ما دار والو. Donc كما راكم تشوفوا هي مسخه وفيها الزيت شويه، راكم تشوفوا منا. Donc هذه فيما يخص التفصال. نروحو دروك لمرحلة ال nettoyage. Donc المرحلة الثانية نبداو في ال nettoyage تاع la vanne EGR وتاع la durite تاعها، donc تاع l'admission تانيك. Donc كيما راكم تشوفوا نحتاجو غير نقو غير la partie mécanique. Donc هذه donc partie électrique ما نخربوش فيها وحرزوا رواحكم. Donc نحي ال joint هذا نوخر على جهه. Voilà، donc انا واش نحتاج راح نقيها ب l'essence. Donc l'essence، donc كيما قلت لكم كاين plusieurs méthodes وكاين plusieurs produits تستعملوهم. انا نستعمل l'essence، donc l'essence تاني elle est efficace. Donc نفرغ شوية في ال récipient هذا هكا. وكاين des produits spécial nettoyant تاع nettoyage de la vanne EGR، يتباعوا des kits. كاين اللي فيه قرعه باش تنقي manuellement، و deuxième والقرعه الزوجة ديرها في ال réservoir باش تنقي ال circuit كامل تاع l'injection تاع الاخر. Voilà، donc انا واش ندير هنايا نغطسها. Voilà، كيما راكم تشوفوا نغطسها. انا راني قاطعه على حساب الطول تاعها. Donc انا نغطسها هنايا، خليها شويه le temps les calamites هذوك و l'encrassement هذاك يتفتت، donc يذوب كيما نقولوا، donc باش يطلق روحو. واش نحتاجو pinceau، donc pinceau يكون صغير ولا كبير ما يهمش، donc ولا حتى تكون عندكم une brosse à dents، donc شيتا تبريكولو بها تانيك. Donc فاني ماشي الاخر. Donc voilà، donc كيما راكم تشوفوا donc نبداو بسم الله. Donc نغطس انا هنايا الاخر ونقي. Donc ماشي حاجة اللي صعيبه. Donc كيما قلت لكم في البداية تاع la vidéo كاين plusieurs méthodes، كاينه la méthode manuelle، كاين la méthode professionnelle، وكاينه la méthode professionnelle sans démontage. Donc ينقوها بلا ما démonter la vanne EGR، donc بلا ما تنحيها من l'emplacement تاعها، بلا ما تنحيها. وكاينه la méthode professionnelle manuelle، donc تستعمل les produits pro، donc اللي يتباعوا في le marché، فيها plusieurs marques، ما نقدرش نذكر les marques هنا في la vidéo، donc سمحوا لي. Donc نشوفو تانيك منا، و la plus efficace c'est la méthode هذه classique manuelle بال démontage، parce que هنا ما تنقي، غادي تنقي كلش على عينك، كلش يبان. Donc باش الانسان يكون satisfait من الخدمه. Donc كما قلت لكم تانيك هو يقول لك باللي انك تبدا تنقيها كي تكون عندك فيها problème، واللي ما يعجزش donc يقدر ينقيها chaque 40 000، chaque 40 000 ولا chaque 50 000. هما يقولوا chaque 40 000، كل 40,000 تقدر تنقيها، démonter ها ونقيها هكا الانسان باش يحافظ على le système d'admission تاعه ولا le système d'injection تاعه ويحافظ على المحرك بصفة عامه. Donc. Actionnons la soupape ونشوفو. نجيب معايا التورنيفيس. Voilà، donc كي تشوفو لهنايا la soupape نتاعها لبرا. Voilà، هاي تخدم. Donc هنا راهي تخدم normal، هاي تخرج وتدخل عادي librement كيما نقولو. Donc كيما راكم تشوفو. Donc هنايا اللي يكون فيها problème la soupape هذه ما تنحلش، تكون encrassée بزاف ما تنحلش. Donc هذا فيها problème، soit ينقيها soit يبدلها complètement يا جماعه. Donc هذه قادر تبدلها كاع. Voilà تطلقها. Donc تلاخرها وتعاود تخرج تلاخر وحدها. Donc كمل. نقدر نستعمل donc papier يكون fin، نحك به باش نقيها مليح. Donc voilà، هذا هو ال résultat بعد ال nettoyage. Donc c'est facile، efficace، شاولا شويه وقت. Donc الواحد ياخذ وقته وينقيها. Voilà هذه هي. Voilà donc هذه فيما يخص la vidange. Donc فيما يخص la durite، donc كما راكم تشوفوا la durite راهي مبهدله. Donc واش نحتاج هنايا؟ Donc نجيب une tige ولا حاجه ولا تورنيفيس طويل، ولا كيما انا عندي هنا خدمي تاع sciamétaux. Donc ونقلع عليه les calaminites. شوف donc هنايا voilà، شوف voilà. Donc ها شوف الوسخ كي داير. Donc راه مبهدل. هذا هو اللي يخلي ال fumée noire. Donc كاين اللي تلقاوها bon هنا هذا تما راه غير على les bordures تاع la durite، كاين اللي تيبوها كاع مبوشيه. Donc تيبوها كاع مبوشيه carrément، فيها يا ربي واحد trou تاع 1 سنتيمتر تلقاوها مبوشيه. Donc هذا ماشي مبوشيه، ها donc ماشي مبوشيه ولكن فيها voilà. Donc ما فيهاش لداخل، فيها غير الحاشيه هنايا. Donc مش عارف ليه تبان لكم. Donc نسيو نقوها تاني، نشوف تاني الجهه اللي منا. الجهه اللي منا ما فيهاش، donc ما فيهاش، فيها غير الوسخ، غير الزيت ما فيهاش. Donc هادي donc تقريبا ça y est. Donc فيها غير الزيت. نقدروا تاني نقوها ب l'essence. ولا لازم نشفوها مليح. و donc l'essence ينشف على كل حال، نروحو ينشف. Donc انا ندخل هنايا. Donc في يدك تحس بال résultat. Donc كانت مزيته حرشه وكذا، donc كي دير لها l'essence donc كيما قلت لكم غير la partie هذه اللي تلقاو فيها تلقاوها موسخه. نقدر نعمرها كاع نقدر نعمرها كاع essence ونخليها خليه شوية. دوك عمرتها، خليه شوية ياكل هذاك les calamites و les résidus والزيوتات. Donc راهي خير من اللي كانت على كل حال كما راكم تشوفوا نقية. كانت الساعة مدقرسها، شوفوا هنايا ça va خير من اللي كانت. Voilà donc هذا هو ال nettoyage، هذا هو ال nettoyage. كملنا مع ال nettoyage، donc نمسحو. Voilà donc هذه هي. بعد ما كملنا nettoyage نعاودو نديرو المونتاج تاعنا. Donc بلا ما ننساو الجماعة، قبل ما ننسى، قبل donc il faut vérifier. Donc هنا les orifices تاع la durite d'admission تاع ال inox اللي قلعناها. Donc الا لقيتو هنايا الزيت ولا حاجة الاخرين donc تاني كنقوها. Donc ما تنساوش تنقوها كيما راكم تشوفوا لهنايا. Donc انا راني مسحتها déjà، راني مسحتها les deux côtés soit منا ولا منا، نقيها مليح من شيفون يكون ناشف هكا باش نيفيتو. Voilà donc نعاودو نديمونطو. Donc كيما نحينا كيما نركبو. Donc نركبو هادي في l'emplacement تاعها. Voilà donc كيما نحيناها donc ندير le geste va-et-vient وندخلها c'est bon. Voilà donc نقدروا كاع نفيريفيو هنايا بال miroir. Donc شوفوا l'emplacement تاعها في على حساب le trou كيما راكم تشوفوا هنايا c'est bon. Donc نجيب le support بيه بال creux تاعه. Donc نتبع le trou. ندير الفوقاني هو الاول. Voilà voilà c'est bon. Donc نجيبو la vanne GR تاعنا اللي نقيناها. Donc شوفوا كيف راهي، كيف كانت وكيف راهي. Donc résultat efficace. Donc نفيريفو هنا كاش ما كاين وسخ ولا حاجة، ما كان والو. Donc هنايا نعاودو نركبوها. Donc كانت كيما هكا. Voilà donc تهبط وحدها. Voilà ندير لها les boulons تاعها. Donc نحاول ال boulon طاح لي كان في الارض donc نجيبه معليش. نحاول نكاليبري على حساب les trous تاع الاخرين. Voilà donc الا لقيناه يدور facilement عارف بلي في بلاصتها، لقيناه ما يدورش facilement عارف بلي راهي زغده، دورها شوية هاك ولا هاك. Voilà نزيد الزوج تحتاني. Donc نزير، نبقى ندور عليهم كاع باش تهبط. ونسيت ما قلت لكمش يا جماعة، ما تنساوش ال joint هذاك كيما تنقوها تعاودو ترجعوه في بلاصتو. Donc هذا ندوره بيدي troisième. ما تنساوش ال joint يا جماعة، ما تنساوش، parce que كي نقيناها نحينا ال joint خليناها على جهة. OK عاود ركبتها، عاود رجعتو كيما كان، sinon ما درنا والو. Voilà هذه هي. Voilà نعاود نرجع la fiche كيما كانت. هذا و le tour est joué. هذه هي. Voilà راهي مزيره هنايا، la durite راهي مفيكسيا. Donc واش راح نقول لكم، اللي حاب يخدم voilà راني درت لكم vidéo démonstrative كيفاش تنقوا la vanne EGR، que ce soit في ال 1.5 dCi، la 85 ولا la 110. La 110 فيها شوية problème تاع les durites، تنحي les durites الاخر باش تاكسيدي la vanne EGR، ماشي كيما ال 85 شوية facile سهل عليه. Voilà هذه يا جماعة. Donc خليكم ونقول لكم بارك الله فيكم على المتابعة، وسمحوا لي بالك طولت عليكم، ونقول لكم نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله وبحوله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.